السلام عليكم. بزاف ديال الخوت دخلوا عندي لاباج ديالي، وبزاف ديال الاصدقاء صيفطوا لي ميساجات واتصلوا بيا هاتفيا وقال لي خويا هشام ملوش فينك ما هضرتيش على القضيه ديال زيرو كريساج، وزعما انت اول واحد خاصو يهضر عليها، وانت ولد الشعب وديما كتهضر على القضايا اللي كيهموا ولاد الشعب. بغيت نقول لكم اخوتي ما بغيتش نهضر باش ما نقولش شي حاجه ما تعجبكمش ولا تاخذوا عليا شي موقف ولا شي حاجه. المهم انا اليوم غادي ملي بزاف ديال الناس انسيستاو غادي نهضر. المشكل ماشي من البوليسي كيقول لك البوليس ما خدامش، المشكل من المواطن. نقول لك علاش المشكل من المواطن. لحقاش كيجي واحد كيضربك في وجهك كيدير لك 30 غرزه كيعطيك 2 ريال كتمشي كدير له التنازل، بطبيعه الحال كيتزر غادي يولي يكريسي واحد اخر عاوتاني يضربوه يعطيه 2 ريال عاوتاني الاخر. كيجي واحد كاين اللي كيغتصبوا له بنته كيعطيوه 2 ريال كيدير لهم تنازل. واش هادشي راه لا يعقل؟ وكتقول الامن ما خدامش. انا نعطيك مثال، نبداو من المواطنين. كتكون غادي كتكريسا شي بنت ولا كتكريسا شي دري، كيتبعوه جماعه من المواطنين كيشدوا ديك الشفار كيعطيوه دقه ديال العصا، كيجي ديك الضحيه كياخذ التليفون ديالو ولا كتاخذ الصاك ديالو كيزيد خلفها. ديك المواطن كيضربوا ديك الشفار، كيجيو البوليس كيقول له هذا راه تعداو عليا ضربوني، كيقول له لا راه شفار، كيقول له فين هي الضحيه مشات بحالها. كيولي ديك المواطن مسكين دار خير كيولي حتى هو طرف في النزاع، كيولي عنده شكايه جاريه في المحكمه ديال الضرب والجرح. هو نمشيو للبوليسي، كيجي البوليسي كيتقاتل مع المواطن كيتكريسا، كيمشي يتبع ديك الشفار كيشدو، يقدر يتقاس بسيف، يقدر يتيري فيه بفردي، يقدر ما نعرف شنو يدير، يقدر يموت يخلي ولادو من موراه. كيجي نتايا لا غد ليك كدير له تنازل كيولي يضرب يومين كيخرج كيمشي عندك وسي الشاب مزيان بخير، زعما ها انت شنو صورتي. الغلط من المواطن. اما انا شي واحد جا كريساني ما نسمحلوش. نتوما السباب، المواطنين هما السباب. واحد كريساك تعدى عليك ولا كاع بلا ما يضربك بلا والو يحاول يكريسيك، ما نقولش الحمد لله ما دار لي والو، لا نمشي للكوميساريه ندير بلان ديالي، نديبوزي بلان ديالي ونتابعو قضائيا. واش واحد عنده 20 شكايه فاش كيطلع للمحكمه وحتى واحد في ديك المشتكين ما كيجي كيعطيوه 3 شهور 6 شهور على حمل السلاح، ولكن الا جاو ديك المشتكين راه غادي يعطيوه عامين للفوق. خاصكم تعرفوا هاد الحاجه. شي واحد كينوض سكراندا في شي حومه، كينوض سكراندا كيعيطوا ل 19 كيعيطوا رقم 19 كيجيو البوليس كيديو ديك السيد كيمشي للكوميساريه كيضرب يومين 48 ساعه كيطلقوه على السكر. 48 ساعه ديال السكر كيطلقوه، كيقول لك ها هو دا البوليس داوه ضرب يومين وطلقوه. علاش؟ لحقاش حتى واحد ما مشاش شكا، ما كاينش شي واحد كيتابعو، حتى واحد ما تشكى. خاص يمشي جماعه ديال المواطنين عيط ل 19 داوه ويمشي واحد 3 د الناس 4 5 حومه تمشي هاد السيد هذا راه داير لنا الصداع. ماشي ومسكين ولد فاطمه سخن عليه راسو، ومسكين داك ولد جارتنا ما كاينش لا ولد جارتنا لا والو، كلشي يشكي وما نسمحش في حقي. شي واحد جا هز عليا موس ماشي نقول وما قاصنيش، شي واحد بلا ما يكريسيك هي تغنيتي انت ويجبد عليك موس ربيه. ما كاينش الله يسامح، ما كاينش الله يسامح. واش واحد ضربك في وجهك اصاحبي واش معدي عليك ومكريسيك وضربك في وجهك كتمشي دير له تنازل؟ كتلقى واحد ونمشيو عاوتاني كتلقى واحد انسان قاري وواعي غادي بطوموبيل دار مخالفه كيوقفوا البوليسي، القانون على كل شيء، كيوقفوا البوليسي درتي مخالفه كيبقى يغوت ويهز عليه في يديه. زعما انسان قاري واعي وطوموبيل كلاس وكتغوت، شنو خليتي لواحد مشرمل شنو يدير؟ ملي كيشوفك ديك المشرمل كتغوت غيحترم هذا البوليسي؟ نتوما السبب، نتوما اللي ما خليتوش الهبه للبوليسي. نتوما البوليسي كيجيب لكم الله كعدو. البوليسي راه خويا وخوك وخو الاخر يقدر يكون ولد عمك، يقدر يكون صاحبك. حتى البوليسي راه مواطن قبل ما يكون بوليسي. حتى البوليسي راه عنده وليدات وعنده عائله. ماشي دابا البوليسي كيبان لك كعدو، بالعكس البوليسي الشرطه بصفه عامه راه واحد الجهاز اللي هو كيحميك وكيحميني وكيحمي الاخر لا تصرت عليه انا وتصر عليه هذاك وتصر عليك ما كتقالوش الهبه ديالو. نتوما السباب. انا هادشي كامل اللي بغيت نوصل لكم. بغيت نقول لكم تعدى عليك شي واحد كريساك يحاول يكريسيك هز عليك السلاح الابيض ما نسمحلوش نصيفطو يتربى. باش نقول لكم نيشان شي واحد كريساك ما ديرلوش تنازل، ماشي دير له تنازل قول الامن ما خدامش وانت يكريسيك شدوه دير له تنازل، هذا يكريسي يشدوه يدير له تنازل، هذا يكريسي يشدوه يدير له تنازل. بحال اللي كنلعبوا هنايا. لا خويا شد كريساني نتابعو قضائيا، نمشي معاه للمحكمه، راه كاين مسطره كاين قانون.
نتابعو ونتبع الشكايه ديالي ونصيفطو يمشي يتربى. وماشي واحد يكريسي وتجي مو ترغب وتقول لها مسكينه مو بقات فيا الله يحسن لها، ممكن كانت مو تربي ولدها، ماشي تصيفطو يكريسي عباد الله وبالتالي يتسمى بان هاد السيد هذا بان مسكين والله يحسن العوال. لا، يضربك في وجهك، ما تبيعش دمك بجوج دريال. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ما تبيعوش الشرف. الخوت المغاربه اللي بغيت نقول لكم هو كريسك اخويا شي واحد ما ديرلوش التنازل، ما ديرلوش التنازل وتقول الامن ما خدامش. كيفاش بغيتي هذا الامن يخدم معاك يبقى يتجارى معاك، يشدك دير تنازل، يشدك هذا دير تنازل، كتبردوا الكتاف للواحد. انا تنهضر معاكم، اللي تعدى عليك ما نديرلوش تنازل، نتابعوا قضائيا. فاطمه يعطيوه 3 شهور 6 شهور، يعطيوه 3 سنين 4 سنين، وهي غادا هذا غيتربى، هذا غيغبر 4 سنين وهذا غيغبر 4 سنين، ما غادي يولي دير حتى شي واحد شي حاجه. انا قلت لكم ما تبيعوش دمكم، ماشي واحد يخسرك في وجهك ويعطيك 2 دريال ودير له تنازل، ماشي واحد يتعدى لك على بنتك يغتصبها ويعطيك 2 دريال وتبيع الشرف ديالك. هذه هي الرساله ديالي اللي كنقول لكم، هذه هي احسن حمله ديال زيرو كريساج. زيرو كريساج ماشي هو بلا بلا فيسبوك وزيرو كريساج زيرو كريساج والغوات ولا تخرج بحمله الحمله ساهله. اللي دار شي حاجه ما تنازلولوش، ما كاينش تنازل. تبقى تقول لي غيخسرني، راه ماشي السيبه، راه ما كايناش السيبه. كريساك اتابعوا اخويا قانونيا، والسلام عليكم الخوت.